السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. الايام دي خلاص احنا داخلين على امشير، وامشير الكرنب فيه بيزرع، فيا ريت لكل اللي عايزة تخزن كرنب البلدي الفلاحي تبتدئ تخزنه من الايام دي. تجيب الكرنبايه اللي هي مدورة زي الصينية دي، وتقطعيها زي ما حضراتكم شايفين كده، زي ما انا ما بعمل، وتخزني لو انت عايزة تخزني، علشان الكرنب التاني بيبقى مجلد ومش حلو زي البلدي. اهو بالشكل الحلو ده تقطعيها كده. لو كانت كبيرة تقطعيها ورقة ورقة، لا صغيرة تقوريها وتحطيها في الحلة، يعني على قد الحلة اللي بتحط فيها. اهي بالشكل ده كده. ولو انت هتخزنيه يا دوبك يشم المية كده، يا دوبك يعني حاجة بسيطة، مش تخليه يتسلق منك قوي، عشان التلج بيخليه يدبل زيادة عن اللزوم. اهو من اليمات واليمات تقلبيها كده الورقة على الناحيتين، وتروحي تطلعي على طول. اهو بالشكل الحلو ده، ولا هتتقطع منك ولا اي حاجه. ويا ريت تجربوا طريقتي في تخزين الكرنب والقرنبيط وفي اي حاجه. هنبتدي نخزن لرمضان. كل سنه وانتم طيبين، كل عام وانتم بخير يا رب، وبصحه جيده ان شاء الله. اهو بالشكل ده، ونطلع على طول بعد ما خلصنا سلق الكرنب. معانا القرنبيطه بالشكل ده، وهنعمل ايه؟ هنسلقها في ميه الكرنب برضه. تخزني الكرنب والقرنبيط. القرنبيط رخيص والكرنب رخيص، يعني القرنبيطايه دي كلها ب10 جنيه، والكرنبايه برضو ب10 جنيه. زي ما حضراتكم شايفين كده. هنخزن يلا حاجة رخيصة، هنعمل كل حاجة غالية؟ هيبقى الله. ربنا يسهل الحال يا رب وييسر ان شاء الله، ويرخص كل حاجة ويكفينا شر الغلاء يا رب. بالشكل ده هنطلعها واحدة واحدة بالشكل الحلو ده كده. شايفين القرنبيط جميل ازاي يا بنات؟ كده بعد ما تخلصي سلقة الكرنب على طول تنزلي في مية الكرنب، تنزلي القرنبيط على طول وتقطعيه بالشكل الحلو ده، وتسلقيه نص سلقة برضو زي الكرنب بالظبط، علشان زي ما حضراتكم عارفين التلج بيخلي الحاجة تدبل زيادة. اهو بالشكل ده الطعم مقولكمش ايه. تطلعي في رمضان وتعملي على طول بدل ما تسلقي وتعذبي نفسك. وما هيكون الكرنب زرع، على ما هيجي رمضان هيبقى الكرنب البلدي كله زرع يا بنات، فبمشير كله بيزرع. وهنقطع زي ما حضراتكم شايفين كده. اهو بالشكل ده كده كرنبايه، شايفينها ناعمه وجميله ازاي كده بالشكل الحلو، على حسب الصباع اللي انت هتعملي، كبير صغير على حسب ما انت بتحبي تعملي الصباع بتاعك. وهنجيب اكياس وهنخزن، وان شاء الله كل الناس تتمنى، كل اللي نتمناه يا رب يحققه لنا ربنا في الايام المفترجه يا رب. وادي الكرنب سلقناه، والقرنبيط زي ما حضراتكم شايفين كده هيتهوى شويه، وهنعبي ده وده، هنعبيه كله في اكياس على قد ما بتعملي بالظبط. ده الكرنب وده القرنبيط برضو. وهنخزن مع بعض كل محتويات رمضان ان شاء الله. عجبكم الفيديو حطوا لايك وشير، ودمتم في رعايه الله.